عارفين امتى الراجل بيهرب من مراته؟ لما تبقي لازقه فيه 24 ساعه وتحسسيه دايما ان هو محور الكون. سيبيه يا ماما ياخد نفسه شويه، بلاش تحسسيه 24 ساعه ان انت شاكه فيه ومش واثقه فيه. ما تخلوش يشوفك وانت بتفتشي في تليفونه، هيتحول زومبي. ما تبقيش بقى عامله زي الدبور اللي زن على خراب عشه. يعني مش لازم اول ما يرجع من الشغل تقعدي تشتكي له بقى الغساله باظت والبت ما سمعتش الكلام والعيال ما بيذاكروش، وتفضلي تزني، لان الراجل لما بيرجع من الشغل هو اصلا ولا طايقك ولا طايق عيالك. بلاش بقى تبقي دايما شبطانه فيه وكل شويه تتصلي بيه: بيبي انت اكلت، بيبي انت شربت، بيبي انت اتغديت، بيبي انت اتعشيت. سيبي البيبي في حاله. كل ما الراجل يلاقيكي مشغوله هيعمل حسابك اكتر. اوعي تسمعي كلام حد يقولك اتدلعي عليه وخليكي كيوت. لا حبيبتي خالص، الرجاله ما بتحبش كده. اخر حاجه بقى، الراجل بيحب الست اللي مهتمه بنفسها. حبي نفسك وحسسيه ان انت اهم واحلى واجمل واحده في الدنيا. ومن غير ما تقولي طبعا. ايه افضل سن للجواز يا ولاء؟ هقول لك انا بعد سن ال80. اقول لك ليه؟ لا هي قادره تتكلم ولا هو بيسمع. في رجاله ما بتخونش يا ولا؟ طبعا في، طبعا، وفي منه انواع كتير كمان. يعني عندك في الرجل الآلي، الرجل الاخضر، الرجل التلجي، رجل الفضاء. طبعا في وفي منه الوان كمان. امتى بتمل المرأة من الحياة الزوجية؟ كلنا ملانين يا حبيبتي ومش طايقين نفسنا، بس نصنا عايش عشان خاطر العيال والنص التاني مش لاقي مكان يروحوا. لا بول ولا خفة دم وفيديوهاتك زي السم. انا مش عارفة انت عايشة ليه. بصي، ممكن ما يكونش عندي الحاجات دي من منظورك الناقص، لكن عندي حاجتين اكيد مش موجودين عندك: الاخلاق والتربية. تعرفيهم؟ لو عرضوا عليكي تتجوزي جوزك مرة تانية هتوافقي؟ طبعا اوافق، طبعا. ازاي؟ ايوه طبعا اوافق، مره واتنين ومليون اوافق. وانا الاقي زي جوزي لو لفيت الدنيا ما الاقيش زيه؟ ايه اللي انت بتقوليه ده؟ طبعا اوافق. طبعا يا حبيبي، وانا الاقي زيك. طبعا اوافق ونص. ازاي يعني؟ اللي يقولك انه ماشي قولي له مع السلامه، واللي ما يعجبوش طبعك ما تتعامليش معاه، واللي مش عايز يسمعك ما تتحايليش عليه، واللي مش شايف نفسه غلطان ده ما ينفعش معاه عتاب، واللي عايزك تضحي قولي له لا خلاص بطلنا، واللي بقى مش مقدر مجهودك قولي له لا خلاص مفيش، واللي يديكي اقل من قيمتك يبقى ما يستاهلش تكوني في حياته، واللي مشغول عنك ما تضيعيش وقتك وتفكري فيه. اما بقى اللي بيقلب الصفحه اقفلي انت الكتاب. ما هو اصعب شيء تمر به المراه؟ قعدة الراجل في البيت. قعدة الراجل في البيت هي أصعب شيء تمر بيه أي مرأة. حتة